اكتر سؤال الناس بتسأله عشان تهرب بيه من المسؤولية هو ليه ربنا يحاسبني على حاجة هو اللي كاتبها عليا اصلا؟ يعني ليه مثلا يدخلني النار وهو كاتب عليا قبل ما يخلقني ان انا هدخل النار؟ والجواب على السؤال ده بسيط جدا، وهو ان ربنا يعلم انك هتعمل الذنب فكتبه عليك، ولكن ما اجبركش انك تعمله. زي مثلا لو انا بعلم الغيب فمسكت ورقة وكتبت فيها فلان هيدخل من الباب ده كمان 5 دقايق، وبالفعل بعد 5 دقايق فلان دخل من الباب. هل ده معناه ان انا اجبرته انه يدخل من الباب، ولا ده مجرد علم باللي هيعمله؟ عشان كده ربنا بيقول فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، وده معناه انك انت اللي بتختار وانت اللي بتقرر ومحدش اجبرك على حاجه. واكبر دليل على كده انك قبل ما تعمل حاجه صح او تعمل حاجه غلط بتقعد تفكر، ولو كنت مجبور ما كنتش هتفكر اساسا. واحد هيقول بس ربنا بيقول وما تشاءون الا ان يشاء الله، وده معناه ان انا ما اقدرش اعمل حاجه الا لو ربنا ارادها اصلا. ايوه، امال انت عايز تعمل حاجه من غير ما ربنا يريد؟ ده لو واحد عازمك في بيته ما تقدرش تقوم تتحرك من على الكرسي ده وتروح تقعد على الكرسي ده الا لو قال لك قوم اتحرك. ولكن برضو تعالى اشرح لك الموضوع بشكل ابسط شويه، وهو ان مشيئه الله هو السماح للفعل اصلا بالحدوث. يعني انت مثلا قررت تعمل الذنب الفلاني، فربنا يسمح للذنب ده انه يتعمل ويهيئ لك الاجواء اللي هيتعمل فيها الذنب ده، وبعدين يخلق لك الفعل اللي هيتعمل به الذنب. ما تفكرش انك ممكن حتى تحرك دراعك من غير ما ربنا يخلق لك الحركه دي. في ناس مشلوله كتير جدا عادي. ولكن بقى لو جينا نرجع من الاول هتلاقي نفسك انت اللي قررت تعمل الذنب ده، عشان كده ربنا يحاسبك عليه. واحد هيقول ما هو كان ممكن يمنعني. هو كان ممكن يمنعك، وكان ممكن يمنع ده ويمنع ده ويمنع ده، ولكن لو قعد يمنع كل دول امال فين الاختبار؟ وهو اصلا خلقك عشان يختبر. وعلى فكره مش معنى ان هو سمح للفعل بالحدوث انه لازم يكون راضي عنه، وده لان في فرق كبير جدا ما بين الاراده الشرعيه والاراده الكونيه، وده موضوع ممكن نبقى نتكلم عنه في فيديو تاني. ولكن اللي عايزك تعرفه دلوقتي وتحفظه زي اسمك عشان الوساوس دي ما تجيلكش تاني، ان مراتب الايمان بالقدر 4 مراتب. اول حاجه العلم، وهو ان ربنا عارف انت هتعمل ايه قبل ما تعمله لانه يعلم الغيب. تاني حاجه الكتابه، وهو ان ربنا كتب عليك اللي هو عارف انك هتعمله. تالت حاجه المشيئه، وهو انك لما قررت تعمل الفعل ربنا سمح للفعل ده بالحدوث، وكان ممكن برضه ما يسمحش عادي. رابع حاجه الخلق، وهو انك لما قررت تعمل الفعل ده وربنا سمح للفعل بالحدوث خلق لك الحركه اللي تقدر تعمل بيها الفعل ده، وكان ممكن ما يخلقش الحركه دي وساعتها ما كنتش تعرف تعمل حاجه. ولذلك قال الله عز وجل والله خلقكم وما تعملون. عشان كده ما ينفعش كل لما تعمل حاجه تعلق على شماعه ده قدري، لا حضرتك، هو اختيارك قبل ما يبقى قدرك، وربنا عمره ما كان ظالم. سلام.